سبحان الله سبحان الله. ما أهمية تلاوة القرآن الكريم في شهر رمضان؟ لكل شيء ربيع، وربيع القرآن شهر رمضان. هذا ما ورد عن الإمام الباقر عليه السلام، فقد تشرف هذا الشهر المبارك بنزول القرآن فيه، لذا فهو من أشرف الشهور وأعظمها، شهر تفتح فيه أبواب السماء والجنان، وتغلق فيه أبواب النيران. فمن خطبة للرسول محمد صلى الله عليه وآله للمسلمين عند استقبال شهر رمضان المبارك قال فيها: من تلا في شهر رمضان آية من القرآن الكريم كان له مثل أجر من ختم القرآن في غيره من الشهور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان